خير يا أمامير؟ شو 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 اشتقتي لهم؟ طمنا عنكم، اشتقت لكم. صار لي زمان ما صورت يوتيوب، بس كنت مريضة كتير. بتعرفوا أجواء شتوية لازم يكون في مرض. لك شو موشي؟ شو؟ تعي سلمي عليهم. ديكو بس عليكم موشي. تعي تعي، اي بوسيا، يلا بوسيا. المهم يلا خلنا نقوم نشرب مي ونغسل ونلبس ونروح على النادي، وبعد النادي بناكل، وبعد ما ناكل بنروح على الشغل، وبعد ما اروح على الشغل بجي بنام. مليت من هال system. شو هاد؟ ما بعرف حالي انه انا ليش عم بحكي شوي سوري شوي عراقي. هسه بحكي اردني، شو بك يا زلمه؟ شوي تاني بحكي لبناني. خلينا نسخن بريق المتة ونشرب متة. مين ما بيحب المتة؟ ومين بيحب المتة؟ أنا نفر جوعان، باكل قبل ما أروح على النادي ولا بس اجي من النادي باكل؟ هلا واحد مو منيح ياكل ويروح على النادي لأن بيحس حاله تقيل. ما بعرف، خلينا نشوف. اتذكرت انه عندي هذا، شو بيقولوا له، قمح، دقيق القمح، يعني ما فيه. ما له طعمة. ولا له شي. أوتشيا أوتشيا كاكا، تحسها بتاكل هذا الفلين الأبيض. شو بسوي؟ مجبورة انه اكل. عادي عادي، بعرف انه ما فهمتوا علي شي. اذا انا فهمت على حالي تبقى انتوا بتفهموا علي. و hi bro، انا هلا خلصت لبس، يلا خلينا نروح للنادي. وانا وصلت على النادي، بعدني بخجل اصور بالشارع، بقعد درج النادي ما اصور، الدرج لحاله نادي اصلا. أنا هلأ خلصت نادي، صارت الساعة 4:50. أنا على الساعة 7 لازم أروح على الشغل. صار لي بالنادي تقريبا ساعتين إلا ربع. كتير جوعانة، كتير كتير جوعانة. يعني تفضل أستاذ علاء. شو عم تعمل؟ وهلا انا رح اكل، عندي من امبارحة رز وشاكري، رز وشاكري. يعني من بعد التعب وما بعرف شو لازم اكل شي طيب. وانا راح اكل وخلص والبس وروح على الشغل. وبحب قلكن bye bye، ما تنسوا الاشتراك ولا تنسوا انه تتابعوني.